اوكي، وهاد نصف المعادلة هادي غنستعملوها، وغنخليها هنا اللي هي نصف معادلة الأكس داختزال ديال المزدوجة ام ان او 4 موان و ام ان دو بلس. الوغ فقط باش نفهمو التفاعلات. الوغ دابا نقدرو نتكلمو على التفاعل ديال المزدوجتين. الوغ في تفاعل اكسدان اختزال تتفاعل مزدوجتان أكسدة اختزال. الوغ ناخدو مثال سهل. الوغ خليت انا هاد المزدوجة لأنه بغيتها. ناخد مثلا معها مزدوجة ديال شنا قبيلة سي او دو بلس سي او. الوغ إلا عندنا جوج ديال المزدوجات هادي غادي تتفاعل مع هادي. الوغ كنديرو نصف المعادلة ديال الأولى وكنديرو نصف المعادلة ديال الثانية وكنجمعوهم. المعادلة ديال هاد المزدوجة أولا نصف المعادلة ديال المزدوجة هي هادي اللي باقا عندنا الفوق. إذا نعاود نكتبها هنا. دونك هي 8 اش بلس ام ان او 4 موان بلس 5 إلكترون غادي تعطينا ام ان دو بلس 4 اش دو زو. المزدوجة الثانية أنا درناها قبيلة غادي تعطينا سي او دو بلس دو إلكترون تساوي سي او. هذه نصف معادلة ديال المزدوجة، هذه نصف المعادلة ديال هاد المزدوجة الأخرى. إذا التفاعل ديال هاد المزدوجتين غادي يعطينا المجموع ديال المعادلتين. ولكن هنا غادي تردوا البال واحد المسألة، أن هنا عندنا الإلكترونات، هنا 5 ديال الإلكترونات وهنا جوج ديال الإلكترونات. يعني إلا جمعنا هاد المعادلة بحال هكا غادي تجمعوا الإلكترونات على واحد الجهة، ومن الجهة الأخرى ما يبقاوش. إذا في المعادلة الكبيرة غادي يبقاو لينا فيها الإلكترونات. الوغ اشنو كنديرو؟ اون فيت كنقلبو احد المعادلتين. مثلا هادي غادي نقلبو هادي وغادي نردوها غادي نردوها سي او تساوي سي او دو بلس دو زيليكترون. وإلا لاحظتو هنا في هاد أنصاف المعادلات يا إما كنديرو تساوي بمعنى التفاعل كي يتم في المنحيين. الوغ كاينين أساتذة كيكتبوها بحال هكا، التفاعل كيمشي من اليمين لليسار أو من اليسار لليمين. دونك استعملوا التعريف اللي كيستعملو الأستاذ ديالكم، يا إما تساوي يا إما الاتجاهين بجوجهم صحاح. كنرجعو للمجموع ديال هاد المعادلتين. درنا المجموع ديال هاد المعادلتين هادو، إلا جمعناهم غادي نلقاو عاوتاني مشكلة أخرى. اشنو هي المشكلة؟ نلقاو أن غيبقاو لينا هنا 5 ديال الإلكترونات وهنا 2 ديال الإلكترونات. غادي خصنا اون فيت غادي نضربو، غادي ندير هنا، غادي نضربو هاد المعادلة الأولى في جوج
وغادي نضربو المعادلة الثانية في 5 وغادي يبان لينا علاش غادي نضربو. الوغ جوج في 8 اش بلس غادي تعطينا 16 اش بلس، جوج في ام ان زائد جوج ام ان او 4 موان زائد 10 ديال الالكترونات تساوي وي زائد سي او. ما نساوش زائد، دونك جمعت هادو غادي نجمعهم، هذا 5 في سي او، 5 سي او تساوي من الجهة الأخرى غادي نلقاو ام ان دو بلس بطبيعة الحال مضروبة في جوج، مننساوش ضربنا في جوج هنا، و جوج في 4 غادي تعطينا 8 اش دو زو زائد المعادلة الثانية فيها 5 سي او دو بلس زائد 10 ديال الإلكترونات. أنا غادي ندير شوية البلاصة. إذن هاد المعادلات اللي لقينا دابا غادي يبان لينا أن هنا عندنا 10 ديال الإلكترونات على اليمين، 10 ديال الإلكترونات على اليسار غادي يختزلو، وغادي تبقى لينا المعادلة الحاصلة اللي فيها 16 اش بلس زائد جوج ام ان او 4 موان زائد 5 سي او ومن الجهة الأخرى ام ان دو بلس 8 اش دو زو زائد 5 سي او دو بلس. يعني هذه هي المعادلة الحاصلة ديال تفاعل الأكسدة اختزال اللي فيها المزدوجتان اللي مدور عليهم هنا بالأحمر التفاعل ديالهم. الوغ بقات لينا اخر حاجه هي هاد تساوي. الوغ في المعادله الحاصله ما خصناش نديرو تساوي، في المعادله الحاصله خصنا نعطيو اتجاه اولا منحى التفاعل. اذا هاد منحى التفاعل منين كنجيبوه انطلاقا من المعطيات. يعني في المعطيات ديال التمرين غادي يقولوا لنا تفاعلت قطعة من النحاس مع أيونات MnO4 في محلول حمضي، أعطي معادلة الأكسدة اختزال. يعني في هذه الحالة هما اللي غادي يقولوا لنا أشنا هما الجزيئات أو أشنا هما المتفاعلات اللي كانوا. إذا كان سي او وكان MnO4 في محلول حمضي. المحلول الحمضي يعني فيه ايونات H+ او لا H3O+ كما غادي نشوفوه في الدروس الجايه. اذا منحى التفاعل غادي يكون لابد في هذا الاتجاه هذا. بطبيعه الحال كاينين تلامذ اللي منين غادي يديروا هذا المجموع هذا هنا ماشي بالضبط هذه غادي تجي على اليسار وهذه على اليمين، يقدروا يكون عندهم مقلوبين. يعني هاد الكتابه هنا اللي على اليمين غتكون هنا، وهذه اللي كاينه على اليسار غتكون في جهه اليمين. راه في هذه الحاله المنحى ديال التفاعل ما غاديش يكون من هنا لهنا، ولكن غيكون دائما من سي او لام ان دو بلس. اوكي دونك غنحبس هنا. جيسبر انكم تبعتو مزيان. دونك هذا
التذكير بالاكس الاختزال. بطبيعة الحال في التمارين اللي غادي يجيو من بعد غادي نتفهموا شحال ديال الحوايج اللي ما باينينش هنا اللي دزناهم. مثلا هاد الفكرة ديال اش دو، كيفاش كنزيدو اش دو زو وكيفاش كنزيدو اش بلس، غادي نلقاوها بزاف في التمارين. دونك نصف المعادلة، مي لو شيما هو هذا. غادي يعطيونا جوج ديال المزدوجات، غادي نديرو نصف المعادلة الأولى نصف المعادلة الثانية. غادي نضربو في أعداد باش يختزلو هاد الإلكترونات. هنا كان عندنا خمسة، كان عندنا جوج، ميمكنش يختزلو مباشرة، ونجمعوهم ونعطيو المعادلة الحاصلة.